هلاو، اكو هواي ناس تسألني شلون ترفع ال FPS. اول شي لازم تكون محدث كارتك بالتحديث الاخير. شلون احدث كارتي؟ تروح لقائمة المهام وتروح تختار Nvidia، click ايمن وتختار Nvidia GeForce Experience. طبعا انا هنا ما محدث. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. نفس البرنامج، تروح لفوق على اليسرى وتختار home، راح يراويك الالعاب اللي عندك. اختار اي لعبه تريد تصعد فريماتها. على اليمنى اللي جوا تختار هاي الايقونه، تدوسها، وهذا المؤشر السحبه اللي هو على ال performance. الطريقة الثانيه، click ايمن وعلى Nvidia Control Panel. اول ما تطب راح تروح على manage 3D settings اللي هو قدامك بالقوائم، وبراها program settings، وتختار نفس اللعبة اللي اختارتها انت. جوا البرنامج اللي لقيته راح تلقى عده قوائم وعده خيارات. تنزل لجوا، تنزل، راح تلقى خيار اسمه power management. هذا الخيار لازم تخليه prefer maximum performance. by the way، هاي الطريقة لاصحاب Nvidia، يعني مو تجيني انت من جماعة AMD وتقول لي وين طريقتنا.